sana kung araw. Ang dating mo, 3 o'clock. Dating ko, 10 pa lang. 4 ako, 4. 4. Ikaw na 10, 9, mga ganun. Ayan, dito na. Surprise, surprise, mga lala. سيداتي وسادتي مرحبا بكم في الدوحة مسقطا بوابتكم إلى العالم. توقيت محلي هنا 26 دقيقة مساء. حرصا على سلامتكم وجماعة التسليح مقاعدكم مع حزام أمان حتى تتوقف الطائرة نهائيا وإشارات ربط أحزمة المقاعد. يرجى توخي الحذاء عند فتح الخزانة العلوية مع التأكد من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية معكم.